السلام عليكم حبايبي، كل سنة وانتم طيبين كلكم، وحشتوني. النهاردة مع بعض هنعمل أكلة سمك حلوة بقى كده معتبرة. طبعا احنا الاسكندرانية مشهورين بالسمك. مين فينا ما بيحبش ام الخلول؟ ام الخلول دي بقى العشق كله. ام الخلول دي انا ما شفتهاش في ايطاليا غير مرتين، من يعني 25 سنة شفتها مرتين بس في ايطاليا. النهارده لقينا ام الخلول تجنن زي ما انتوا شايفينها كده، جميله جميله، حجمها حلو قوي وطعمها يتجنن، والملوحه بتاعتها معقوله ومظبوطه كده، وحاجه ايه مش عارفه اقول لكم ايه عليها. وطلعت ايطالي. تخيلوا بقى، وانا بقالي كل الفتره دي ما لقيتهاش غير مرتين بس، ما اعرفش بيودوها فين طيب دول. المهم، طبعا هي كانت وحشاني قوي، حتى لاني لما نزلت اسكندريه ما عرفتش اجيب. المهم جبناها، وكان طبعا بقى جبت كاليماري، كان عندي كام واحده كده. يعني كاليماري قبل كده احنا حشيناه مع بعض، فما حبيتش بقى ايه اني يعني اجيبه لكم تاني ونفضل نوصفها تاني او نعمله تاني. قلت لا خلاص، احنا عملناه قبل كده مع بعض. اللي عايز الطريقه يرجع تاني للاكله بتاعت السمك اللي عملتها قبل كده، هتلاقيها في فيديوهاتي، او هحاول اشرحها لكم لو قدرت دلوقتي ايه مع بعض كده على السريع. هنا هنجيب حلة هنحط فيها حبة زيت. طبعا كل البنوتات الشاطرين كده الحلوين هيمشوا خطوة خطوة معايا. هتعملي كل حاجة، وكل حاجة بسهولة. عندك 4 عيون، عندك 5 عيون، عندك 6 عيون على البوتاجاز، استغليهم، ما تسيبيش عين من غير ما تكوني بتشتغلي عليهم. هي كده الوقفة، يبقى الوقفة بالمرة، واختصر الوقت بتاعي واشتغل في اكتر من حاجة. وده مبدئي معاكم، وده اللي عايزه اعلمهولك، ان انت ما تتكليش ان انت خلصي حاجه وبعدين تمسكي حاجه، ولا الكلام ده كله. الست الشاطره تمسك كل الحاجات وتبدا في كل الحاجات، وتخلي نفسها بتشتغل كده، ومنظمه وقتها ومنظمه حاجتها بالظبط. المهم جبت طاسه، حطيت فيها برضو حبه زيت، وبدات احط فيها التوم اللي انا مقطعاه. انا كنت مقطعه كميه توم كده حلوه، ومقشره حبه، لسه هنشوف هنعمل بيهم ايه. هنا دي كانت فواكه بحر جاهزة عندي، وفيها طماطم كده، قطع طماطم صغيرة، فهي بتبقى جاهزة بالشكل اللي انتم شايفينه ده. كل اللي علينا ان احنا هناخد دي بس تشويحة كده لفص، كام فص توم، على حسب طبعا الكمية، وعلى حسب برضو انت بتحبي التوم قد ايه. وبعدين اول ما لونه كده يبدأ يتغير، هنزل عليه طبعا بالفواكه البحر ديت، وهديله يعني هديها بس يعني ايه تقلبتين كده اهوت وبس. لان لو عملتها اكتر من كده هتتهرى معايا وهتكش وهتبقى مش مظبوطه. فهنشوف دلوقتي هنعمل ايه، وايه اللي هنعمله في الحله، وايه اللي هنعمله في الطاسه. في الطاسه اهو بدات انزل بفواكه البحر زي ما احنا شايفين كده. والحلة هبدأ احط فيها ايه، هنجيب صلصة ونبدأ نعمل صلصة. هتعملي ايه بالصلصة؟ مش هنعمل رز جنب السمك، لا النهاردة مش هنعمل رز جنب السمك. هنغير بقى، بلاش الحاجات التقليدية، وبلاش نبقى على طول هو نفس الشكل، او هو نفس النظام في الاكل، لا. خليني ايه، مرة اعمل مكرونة، مرة اعمل رز. الله، ايه اللي جاب سيرة المكرونة؟ فضحت الموضوع. يلا، المهم يعني ان احنا هنعمل مكرونة بدل الرز. مكرونة كده بفواكه البحر، تطلع حاجة جديدة، حاجة حلوة. تقدري تعمليها بالجمبري، تقدري تعمليها بالجندفلي، تقدري تعمليها بلح البحر، تقدري تعملي وتشكلي اللي انت عايزاه، وتبقى عندك طبق مكرونة كده حلوة قوي قوي. وممكن كمان ما تعمليش جنبه السمك، لو انت كده واسرتك بس وحابة تلمي الدنيا، تقدري برضو تعملي طبق مكرونة بالفواكه البحر، ولا بحبة جمبري، ولا بحبة جندفلي. هيبقى طبق حلو قوي، وهيبقى يعني فيه كل حاجة، وطعمه لذيذ، وفكرة برضو حلوة عن المكرونة التقليدية بتاعتنا اللي هي بالصلصة بس، او المكرونة بالصوص الابيض، او الكلام ده كله. فتقدري تعملي المكرونه بكذا شكل. بعد كده ان شاء الله اعمل لكم يوم نعمل فيه مكرونات، او مجموعه مكرونات بصلصات مختلفه وبحاجات مختلفه، وافكار ممكن تكوني تعرفيها او افكار ما تعرفهاش وتقدري تستفيدي منها. خلينا كده بقى ايه، نشوف ايه التوابل اللي حطيناها على الفواكه البحر بتاعتي. حطينا توم، حطينا كمون، حطينا شطة، وحطينا طبعا الملح بتاعنا، وهنبدأ كده ايه نديها التقليبة اللي اتفقنا عليها. وطبعا نفس الكلام حطيناه
بس في الصلصة انا ما حطيتش بصراحة غير حبة كمون صغيرين وحبة فلفل اسمر والملح بتاعها وبس، وهديها تقليبة كده واسيبها بقى ايه تسبك كده مع نفسها. وده خلاص يعني ده ياخد له يعني اقل من دقيقتين كمان وهقفل عليه، او هشيله خلاص من على النار واشتغل في حاجة تانية. زي ما انتم شايفين بقى ده السمك، انا بوريكم السمك اللي انا جايباه اهو. ده سمك برنزينو، برنزينو معرفش يتقال عليه ايه في مصر، ولا اللي يعرف اسمه في مصر يقول لي اسمه ايه. وزي ما انتم شايفين كده حجم السمكية كان حلو، والسمكية كده طازة وجميلة. فهنشوف هناخد بقى كام واحدة وهنعمل ايه بيهم. طبعا هناخدهم نفتحهم ونغسلهم كويس. تقدري لما تيجي تشوي السمك تقدري تفتحيه وتتبليه وتشويه، وتقدري برضو تعمليه بحاله كده انت طبعا والايه يعني، ومع حسب ما بتحبي او على حسب ما انت معوده اولادك او كده. هنا اهو بوريكم ده بعد ما خلاص احنا ما لكوش دعوه بقى بالبوتاجاز، البوتاجاز لازم هيتبهدل صلصات وسمك وتوم وزيوت وحاجات كده، فلازم يعني هيتبهدل. بعدين في الاخر هنمسكه بقى ايه ننضفه تنظيفه كويسه كده ونشتغل. هنا اخدت واحدة من السمك وفتحتها بالشكل اللي انتم شايفينه ده، وهنشوف هنحط عليها ايه. عندي زي ما بوريكم كزبرة، عندي بقى طماطم، عندي توم، عندي شطة، عندي فلفل مقطعاه، عندي ليمون، عندي كمون وده اهم حاجة. والكمون طبعا والتوم دول اصدقاء السمك، يعني مفيش اي نوع سمك تقدري تعمليه غير لازم تحطي فيه الحاجتين دول. ممكن تحطي بصل كمان، انا هنا كنت حاطه بصل وكنت حاطه توم، كنت حاطه كزبره خضره، كنت حاطه الطماطم زي ما قلت لكم كل التتبيله والحاجات ديت. بدات بقى اعصر كده الليمون وهسيب برضو القشر على السمكه. طبعا بقى لو عندك شبت الله، عندك كرفس تمام، الحاجات دي بتحب قوي السمك والسمك بيحبها. يعني دي بتدي بعد جميل قوي قوي لطعم السمك، وبتديله كده بتوديه في مكان خيالي، وفعلا بتضيف طعم ونكهة وريحة على السمك جميلة. زي ما تبلنا بقى كده السمكية، عندي دي بهارات بتاعت سمك هضيف برضو عليها. البهارات ديت فيها برضو مجموعة أعشاب وحاجات كلها طبعا جافة. بحطها كده عليها، وهجيب بقى طبعا حبة زيت زيتون وهبدأ أحطهم فوق السمكية بتاعتي وأدخلها الفرن. ولما تطلع هتبقى سمكية طعم وريحة وشكل تحفة جنين. اهو هاخدها دلوقتي واروح على الفرن على طول، اروح حطها على الفرن. في الوقت ده انا بعمل حاجات تانية برضو، انا مش مستنية ابدا، يعني مش لازم تضيع وقتك. نفس التتبيلات اهي عندي، نفس الحاجات. طبعا انا كنت فارمه بقى يعني عامله التومه دي، عامله كميه ومخليه بقى ايه يعني عشان استخدم بالمره. حطيت الشطه على الكمون على الملح، على التومة بتاعتي. طبعا السمك بتاعي نضفته كويس، وهبدأ بقى احشيه كده يعني حشوة بس كده لمجرد تديله الطعم والتتبيلة. وهحشي طبعا التانية برضو غسلاها ومنضفاها، طبعا مش شايلة بقى ولا زعانف ولا الحاجات ديت. يعني هو اللي كل اللي شيلته الخياشيم، وطبعا بطن السمكة نضفتها وكده، وغسلت السمكة كويس وسبتها بقشرها من بره عشان تحافظ لي عليها. هعمل ايه دلوقتي؟ هحط حبة دقيق وهبدأ بقى ايه اعملها من فوق ومن تحت، وهحط في الصينية بتاعتي نقطة زيت كده بس عشان يعني ايه ما تلزقش قوي، علشان هتديها برضو حركة تانية. ده يعني اكنه سمك كده مشوي بالزيت او مشوي. لو طبعا لو كان عندي ردة كنت عملتها كانت بقت احلى طبعا، وشويته ايه في الفرن. ليه بشويه في الفرن؟ بشويه في الفرن الحالتين. انتي لو شويتي على عين البوتاجاز السمك هتعبي كل الشقة طبعا بالدخانة بتاعة السمك وكده. فرن البوتاجاز هيعمل لك نفس الحاجة اللي انت هتعمليها على النار بس في الفرن، وفي نفس الوقت مش هيطلع لك كمية الدخانة اللي هتطلعها السمك لو اتشوى. لكم طبعا لو في ردة هتكون افضل طبعا. انا هنا استخدمت الدقيق، برضه هيديني نفس النتيجة. هحط بقى عليه حبة زيت كده، لو افضل طبعا لو زيت زيتون، وهبدأ احطه في الفرن. واول ما يتشوى ويطلع هكون مجهزه له التتبيله بتاعته، اللي هي التتبيله عباره عن ايه؟
عبارة عن الثوم والكمون والشطة والملح علشان اعلي التيست بتاعه، علشان المية بتاعته يشرب منها طبعا السمك الطعم بتاع التتبيلة، وهتديني نتيجة حلوة قوي قوي. زي ما احنا شايفين هنا بقى هنجيب طبق، هننزل بالطحينة كده زي ما احنا شايفين. طبعا انت تقدري تعملي كذا نوع من السلطة جنب الاسماك، تقدري تعملي سلطة بطاطس، تقدري تعملي طحينة، تقدري تعملي سلطة خضراء، تقدري تعملي بنجر، وعملنا قبل كده كل الحاجات دي كده مع بعض. هننزل طبعا بالمية، والافضل لو مية ساقعة. طبعا الطحينة حاولي ما تحطهاش في التلاجة لانها بتكون جامدة. حاولي تخليها بره بس يكون محطوط عليها زيت طبعا علشان ما تبص منك ولا حاجة. ببدأ بقى اقلبها كده لغاية لما تديني السمك اللي انا عايزاه. اول ما تبدأ تديني السمك اللي انا عايزاه هضيف عليها الاضافات اللي هي كلنا طبعا عارفينها، او انا هقولها لكم برضو بحيث ان اللي بيعملها لاول مرة يبقى فاهم بيحط ايه او كده. انا هنا بزودها تاني عشان حسيتها ان هي تخينة كتير. فبعد كده اهو بقى هنزل بالليمون، وهكون مجهزه لها برضو نفس التتبيله اللي هي عباره عن توم طبعا فرماه او بشراه يعني زي ما بتحبي، وحط عليها الكمون والشطه والملح. وفي ناس بتحب تحط عليها نقطه خل، انا بصراحه ما بحطش عليها خل، انا بحط عليها الليمون وبحط عليها التتبيله اللي انا قلتها لكم ديت، وبكتفي بكده. طبعا الطحينة تقدري تقدميها مع الأسماك، تقدري تقدميها جنب المشويات. بيبقى طبق حلو قوي ومفضل جدا جدا جنب السمك والمشويات زي ما قلت لكم. اهي زي ما وريتكم قلت لكم. دي التومة بتاعتي بنزلها، وبنزل بقى ايه باقي الحاجات بتاعتها. وبعد كده هنشوف هنعمل ايه مع بعض. هننقلها في طبق تاني زي ما انتم شايفين اللي هو بقى الطبق اللي هنقدم فيه، وهنعمل مع بعض. ممكن تزينيها بقدونس كده في النص، او بحبة زيت طبعا فوقيها. وهنا كان عندي السمك زي ما انتم شايفينه في الفرن. هنجيب طبق بقى او بولة كده ونشوف هنعمل ايه تاني كمان مع بعض. هنجيب دقيق، وده كان حبة من الملح، ده كان مع نص معلقة ملح كده. وهنجيب كمون، وهنجيب شطة. طبعا دي حاجات هنجهزها، هنشوف هنجهزها لايه. اهي زي ما انتم شايفين كده مع بعض. اللي وصل لغاية هنا ولسه محطش اللايك يحط اللايك، يلا حطي اللايك يا جميلة انت وهي. حطي اللايك يا حلوين. هنا هنحط بقى الزيت، طبعا حطينا ملح وشطة وكمون، هننزل بالزيت وليمون. ودي بقى احلى حاجة تعمليها جنب ام الخلول، حاجة كده وهم. يعني الناس اللي هي بتاعت السواحل او الساحل، يعني البلاد اللي هي مشهورة بالاسماك، هي اللي هتعرف الخلطة دي او التتبيلة دي جنب ام الخلول. طعمها بيكون تحفة، تحفة بمعنى كلمة تحفة. جربيها صدقيني، يعني هتحسي بفرق وهتشوفي ان انت عاملة حاجة حلوة. اللي عارف التتبيلة دي او عارف الخلطة دي او الصوص ده اللي بيتحط جنب ام الخلول يقول لي كده. طبعا ام الخلول بناكلها لوحدها او بناكلها مع التتبيلة دي او مع الطحينة، بتبقى شكلها يعني بتبقى طعمها اقصد حلو قوي قوي. بتبقى لذيذة جدا، وفي نفس الوقت لو انت حاطه ام الخلول بقى يا ريت تحطيها في ميه ساقعه او ميه وفيها قوالب تلج. يا سلام، وكلي بقى وادعيلي. بصراحة من الحاجات الحلوة قوي. اللي عجبه الفيديوهات بتاعتي يا ريت يقولي، ولو في اي حاجة مش بتعجبكم في فيديوهاتي يا ريت تنبهوني ليها. انا بستقبل اي تعليقات ايجابية او سلبية لاني هستفاد منها وهقدر احسن من الفيديوهات بتاعتي، وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم. هنا بقى دي المية السخنة او الميه اللي احنا حطيناها على النار يعني وغليناها، هنسلق فيها المكرونه. اوعي تحطي المكرونه قبل ما الميه تكون غلت. طبعا لو نوع المكرونه انت مش متاكده منه او اول مره تجيبيه، حاولي تحطي في الميه حبه زيت او حبه ملح. هنا الصلصه بتاعتي اهي خلاص اتسبكت، وانا وريتكم
طبعا الخلطة اللي عملناها او البيلة اللي عملناها علشان نضيفها على السمك المشوي. احنا ضفنا عليها بس حبة مية سخنة ونزلناها اول ما طلع السمك من الفرن كده، نزلناها عليه. بس هو ده كل اللي عملناه. بعد كده بقى طبعا هنحطه في طبق عشان نقدمه. دي المكرونه كانت اتسلقت. طبعا المكرونه بيكون ليها مده، والمده دي بتكون مكتوبه على الكيس بتاع المكرونه. حتى في مصر ما بنكونش عارفين المعلومه ديت، بس بصي كده على كيس المكرونه هتلاقي فيه مده. سيبي عن المده اللي محطوطه عليها دقيقه واحده كمان او دقيقتين بالكتير، وشوفيها بحيث ان هي ما تكونش دنتي، يعني ما تكونش مش مستويه بالكامل. هنا نزلت بالصلصه، وبعدين بقى بالايه، بفواكه البحر زي ما اتفقنا كده، وهنقلبها ونقدمها طبعا في اطباق. هنا عملنا المكرونه بدل ما نعمل الرز الصياديه اللي احنا متعودين ان احنا نعمله على طول جنب السمك. هقلبها كويس طبعا، وهبدأ برضو احطها في الاطباق بتاعه التقديم بتاعتي. وهنا ده كان شكل الاكل بتاعي بعد ما خلص وبعد ما حطيته في اطباقه. واتمنى الفيديو يكون عجبكم، اتمنى يكون فدتكم، واتمنى الاكله تكون عجباكم. وما تنسونيش بالتعليقات الحلوه بتاعتكم، تعليقاتكم بتبسطني قوي. انتم احلى صحاب واحلى اخوات. ربنا يخليكم ليا ويديمكم نعمه في حياتي. بحبكم كتير قوي قوي. سنه وانتم طيبين حبايبي.